تدري شقلهم استاذ ياسر؟ اي. رادوا يطيحوني ما حسبوها زين. ما تهمني جفوفهم، انا الهوى. انت شايف لك هوى الدفعة ويطيح؟ انا ماشي بليس والخير سوى. كل من انطي حجمه ما الف وادور، ومن تعاندني الشمس اعمى الضوء. عمري ما ماشي اتعلم عصرك، ولا مسحت كتاف نخلة على النوى، ولا مزاحم واحد بمشي الطريق، ولا سحبت بساط من واحد قاعد. والمشوا قدامي هم اصلا ورا، قدمتهم حتى صير لهم سند، وما عفتهم من رضاي ومشتهاي. دوري خلص بيا اشيلهم بعد. هي هيك الدنيا ما تنصف شريف، واللي يدوس المستحى تعلى وصعد. انا حافظ يوسف الطه النساء، مو بعدنا تهجم ما قار الاحد. وللعلم مو خوف ما باد النزال، زحمة على الخرفان يتمادى الاسد، وانا اسد ياسر.